السلام العائله، la famille ديال قناة داري زوينه، مرحبا بكم في فيديو جديد. la vidéo ديال اليوم ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم بزاف ديال les modèles ديال الثوب، غتكون خاصة بالاثواب ديال الصالونات المغربيه. غيكونوا فيها بزاف ديال اللوينات اللي هما جداد، اللي غادي تكونوا اول مرة غادي تشوفوهم، بزاف ديال الشكيلات اللي اول مرة غادي تشوفوهم. غادي نشارك معكم، غادي نحاول نشارك معكم التفاصيل ديال التفاصيل. غنحاول نشارك معكم كل موديل وتقريبا العود واللون ديال العود اللي غادي يواتي. المهم غادي يكون فيديو زوين وغيكون فيه بزاف ديال les modèles ان شاء الله، اللي هما بساط، اللي هما شوية غاليين، اللي هما ديال الصالون، اللي هما ديال ال séjour، اللي هما ديال البيت. يعني غيكون ان شاء الله منوع منوع. وكيف العادة، الا عجبتكم la vidéo ما تنساوش تبارطاجيوها مع الاهل ديالكم، مع الاحباب ديالكم، مع الاصدقاء ديالكم، وتشجعونا ب les likes ديالكم، les j'aime ديالكم كيهمونا بزاف، وكذلك التعليق ديالكم كنحاول نجاوب عليهم كلهم وكنقراهم كلهم. اللي كيشوف الفيديو اول مرة ما ينساش يتابونا معنا في la chaîne، يشارك معنا في القناه. على بركة الله. بالنسبة لهذا الصف هذا ديال التويبات ممكن يجيكم مع اي لون ديال العود. علاش؟ حيت ما مغلوقينش بزاف، ما مفتوحينش بزاف، يعني ممكن يجيكم مع اللون مغلوق، مع العود مغلوق، او لا العود مفتوح، يعني سواء كان marron، سواء كان noyer، سواء كان marron chocolat، سواء كان لون العود طبيعي، سواء كان بلدي بلاس، سواء كان بلدي بالشوك منقوش، يعني بأي موديل، سواء كان بالصباغة بالبيج صحراء، سواء بال taupe، سواء بالشامبان، سواء بال gris، سواء بالبيض. كاع هاد les modèles هادو ديال المطروز كيمشيو مع كاع هاد الالوان ديال العود. كاينين شكيلات اللي غادي نلقاوهم ان شاء الله ما غيمشيولناش مع كلشي، وكاين شي شكيلات اللي كيمشيو مع كلشي. خلاص هذا واحد من اللوينات اللي كذلك كيمشيو مع بزاف ديال الشكالات. بالنسبة لهذا الموديل هذا يجي مع الذهبي، ويجي مع البيج الصحراء واعر واعر بزاف، ويجي مع ال noyer هذا كذلك يجي مع ال noyer خطير كيجي. علاش؟ حيت اصلا هو فيه واحد ال marron، واحد ال marron اللي بحال ال noyer، يعني كيتماشى معاه بزاف وكيجي واعر. كيف هاد الجاكارات هادو كيجيو واعرين. بالنسبة لهاد الجاكارات هادو كيجيو في الديبارات، كيجيو في les bandes. بالنسبة للزواقه الكبيرة كتجي بطبيعة الحال في المخدة. بالنسبة لهذا matelassé original ديالو، هذا matelassé original ديالو، matelassé ديال الكروات، يعني شي حاجة تاليه ديال التواب. صراحة كيجي واعر، كيجي متقون، حتى الخدمة فيه متقونه. كاين عاوتاني هاد اللوين خطير بزاف، كيجي واعر واعر هاد ال beige taupe. بالنسبة لل matelassé ديالو بطبيعة الحال فيه ال matelassé ديالو original، وفيه داك ال galon دايز في ال matelassé في الذهبي. الصراحة كيجي واعر، يعني هذا شد خيط ناضي، هذا كيجي واعر واعر بزاف الصراحة. وكيجي كذلك هذا مع les modèles اللي كاينين دابا حاليا ديال ال noyer، سواء كان noyer original، سواء كان noyer غير اللون ديال ال noyer. صراحة هذا كيجي واعر. علاش؟ حيت اصلا هو فيه ال marron، فيه ال marron، يعني كيجي مع les modèles ديال ال noyer، وفيه الذهبي والبيج صحراء كيمشي مع les modèles ديال الذهبي والبيج صحراء. بالنسبة لهاد اللوين هذا من افخم الالوان الصراحة اللي كيعجبوني. واحد اللوين عنده واحد الراحة النفسانيه، واحد الجمالية اللي كتفتح لك الصالون ديالك، الصراحة رائع. وكيمشي كذلك مع جميع الانواع ديال العود، وتا الصالون ديالك ديما كتحس به بارد مبرد، ماشي داك الصالون اللي كتشوف فيه مغموق وما كيطلعلكش في الراس. ديما كيكون fraîche، ديما كيكون ما شاء الله fraîche. الا لاحظتوا كنحاول نقرب لكم مزيان باش تمعنوا في la qualité ديال الثوب، في la qualité و la qualité ديال الرشمه، ديال الزواقه، ديال الطرز اللي فيها، حيت راه كاين الطرز وكاين الطرز، ماشي كلشي بحال بحال. كاين الطرز ال original وكاين الطرز غير اللي مقلد، حيت كاين دابا بزاف ديال les موديلات اللي كيخرجوا original وكيشدوهم وكيديروا لهم ال copie ديالهم، ولكن ماشي ال original ديال الشركة اللي كتصاوب شي حويجه على حقها وطريقه. كيكونوا غير نسخ ولكن كيشبهوا لهم وصافي. حتى الالوان فيهم فرق. الخيط باش مخدوم، باش مطروز، فيه الفرق. فيه واحد اللون اللي تيكون تيبقى شاد ديما، وكاين واحد الالوان اللي هما ممكن غير يتصبنوا التصبينه الاولى صافي ما كيطفاو، ما كتبقاش داك الشعلة ديالهم، ما كتبقاش داك كتحس، ما كتحسش بهم حيين، بحال صافي كتحس بهم ماتوا. داك اللوان اللي فيهم، داك الجودة ديال اللي فيهم كتحس بها ماتت، ما كتبقاش شاده. mais دابا كنحاول نوريكم شي حاجة اللي top ديال ال top. نخليكم تشوفوا على خاطركم. هذا كذلك ممكن يمشي مع الذهبي، مع البيج صحراء ولا الشامبان، وكذلك ممكن يمشي مع ال marron، حيت فيه ال marron، فيه البرونز، فيه حتى هذا ممكن يجي مع ثلاثة ديال الالوان ديال العود. يجي مع ال marron اولا soit marron مغلوق، soit marron مفتوح، soit marron chocolat، soit noyer، soit ذهبي. كيف قلت لكم يمشي كاع مع هاد اللوانات هادو. هذا من الاحسن ما يكونش معاه غير لون العود، وتا لون العود ويجيه، تا لون العود هذا ويجيه. بالنسبة لهذا الموديل هذا احسن لون ممكن يجيه هو اللون على عظمه، يعني لون العود الطبيعي احسن لون ممكن يجيه. ثاني لون ممكن يجيه هو الشامبان. الشامبان كذلك يجيه زوين، غير ضروري خصو واحد l'huile اللي كاسي في الكيفيتا، في البيكيتا اللي ما بين العود وما بين هذا ال marron هذا. يدخل فيه مثلا داك ال bleu ciel اللي فيه، يدخل فيه واحد شوية ديال البيج، يقدر يدخل فيه واحد شوية ديال ال rose، واحد ال rose بارد. بالنسبة لهاد ال cachiré ما عمرو خصو يكون مع ال marron، ما عمرو كيتدار مع ال marron ولا ال noyer. هادو لوينات بالنسبة للناس اللي كيعشقوا شي حاجة اللي بلديه، وبالنسبة للناس اللي كيعشقوا شي حاجة في الخضر الملكي، في الازرق الملكي، في ال beige و beige taupe وال gris والذهبي. هادو لوينات عاوتاني spécial، يعني عندهم العشاق ديالهم اللي بغاو شي حاجة بلديه بلديه، ديال النخوه عاوتاني، ديال النخوه عاوتاني والاصاله الفاسيه وشي حاجة عاوتاني. بالنسبة خلاص لل petit motif، يعني الزواقه الصغيره، هي هاد اللي كندويو عليها. مثلا هاد الزواقات الصغيرين هما اللي غالبا كيكونوا في الديبارات، كيكونوا في les bandes ديال الديبارات، soit نصاص، soit كلهم، soit غير جوج ديال les bandes. هادو كلهم كيكونوا في الديبارات وكاع الاشكال ديال الديبارات. بالنسبة للزواقه الكبيرة اللي هي التاج، بالنسبة للزواقه اللي هي التاج ديال هذيك خلاص كتكون في المخده، ولكن ماشي بالضروره. هذا ما كيمنعش ان الزواقه ديال المخدة اللي هي ديال التاج ما تكونش في الديبارات. ممكن تكون في الديبارات، mais ديبارات يكونوا كبار، يعني على الاقل يكونوا نصاصيين، اولا ديبارات شادين خديه كلها، ولا ديبارات شادين خديه ونص، على حسب ديك الساعة الفصاله ديال الصالون. يعني ممكن يكونوا شادين الديبارات كذلك، غير هما من خلاص في الخدادي ضروري. وكذلك عاوتاني الزواقات الصغار ممكن يكونوا في الخدادي، يعني ما كاينش شي حاجة هادي ضروري لهادي وهادي ضروري لهادي. هي كيكون غير من الاحسن هاد الحاجة كتكون هاد الحاجه، ولكن كاينين اختلافات، كاين اذواق بطبيعة الحال. في بعض الاحيان ممكن الانسان كي changer هادي بهادي ولا العكس. حتى الحمد لله الناس منين دابا ملات كتشوف les فيديوهات بزاف، كتشوف الصالونات مفرشين بزاف، يعني الحمد لله حتى الناس ولاو كيعرفوا كل زواقه وفين ممكن تحط. هادشي بالنسبة واخا كتشوفوه ربما يجيكم شي شوية chargé ولا عامار ولا هذا، ولكن راه يعني الانسان كنديروا له حساب شنو بغى. الا بغى الصالون مسارجي ممكن يبغيه moyen، ممكن يكون يبغي فيه ال simple بزاف، يعني ممكن تكون نسبه ديال 80% غير simple، 20% motif، 20% زواق، ممكن تكون 50% زواق، 50% motif، ممكن تكون 50% simple، ممكن يكون عاوتاني غير 30% ديال ال simple و70% ديال الزواق. يعني ديك الساعة راه كنسارجيو على حسب كل حاجة وشنو كيصلح لها. كذلك العود تيلعب دور، الا كان العود عاوتاني عامر ما كتحاولش تسارجي الفوق، وإلا كان عاوتاني لتحت simple ممكن تسارجي شي شوية الفوق. كل حاجة ديك الساعات كتكون القيمة ديالها. بالنسبة لهاد التويب هذا تا هو كيجي زوين، هذا بروكار، هذا شي حاجة زوينة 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 ديال البروكار، وحتى الثمن ديالو الصراحة ما غاليش، يعني الثمن ديالو معقول بزاف بزاف صراحة. هذا زويون كيجي، وتا الملمس ديالو يعني الانواع ديال البروكار اللي كيكونوا رطب، الملمس ديالو رطب وزوين بزاف، و la qualité ديالو صراحة زوينة وما مجلخش بزاف، وفيه لوينات ديال ال vert eau. بحال دابا ال vert eau كتلقاه قليل في ال brocart، ال vert eau كتلقاه قليل في البروكار. هذا فيه ال vert eau وفيه داخل بالبيج وداخل بال beige taupe، وفيه واحد شوية ديال الذهبي. الصراحة فيه شي لوينات اللي هما لوينات باردين ولوينات زوينين. كيف قلت لكم ما تشوفوش الحاجة هكا واحد حدا واحد حدا واحد ويبان لكم ربما غيجي مسارجي، لا، الحاجة ملي كتخدم كتولي حاجة اخرى. كل حاجة كتحط بليصتها، كل حاجة كتولي كتحط بليصتها. الخديه كتبقى في الخديه، الفروماجه كتمشي للفروماجه، ال départ كيمشي لل départ، ال simple كياخذ بلاصتو. ربما يكون simple، ربما نديرو له matelassé مقارب، ربما نديرو له matelassé مباعد، ربما نديرو له matelassé ديال الكورده. يعني كل حاجة كتحط في بلاصتها وكيجي ان شاء الله داكشي زوين وزوين بزاف. بالنسبة ل des modèles ديال ال noir، صراحة ولاو مطلوبين دابا، يعني ولاو كيبغيوهم الناس، كيجيو تا هما زوينين، غير هما بطبيعة الحال ما كيجيوش مع ال marron نهائيا، ولا كيجيو مع اللوينات اللي هما باردين. ممكن يكون الذهبي او البيج صحراء او لون العود، صراحة كيجيو واعرين. mais باش ديرهم مع ال marron foncé مثلا ولا ديرهم مع noyer، لا، غادي يجي داكشي مسارجي بزاف. نتمنى ما نكونش طولت عليكم la vidéo، حيت مازال باغي نشارك معكم بزاف ديال les modèles، مازال باغي نشارك معكم des modèles اللي هما رويميين، des modèles اللي هما يقدر الانسان يديرهم غير في بيت، غير في شي بليصه، يعني كما كيقولوا موديلات ديال ولاد الشعب ان شاء الله. المهم خليكم مع la vidéo، نتمنى ما تكونش طولت عليكم la vidéo. هذا واحد من اللوينات اللي كيجيو زوينين في هذا المنبر محفره، حاولت نشاركها معكم حيت بزاف ديال الناس طلبوها لي وبزاف ديال الناس سولوا عليها، حاولت نشاركها معكم هكا. وفيها صراحة لوينات اللي زوينين، هذه ديال تركيا l'origine، صراحة فيها لوينات اللي هما زوينين زوينين. وبالنسبة لهاد المبرات هادو ما كيموتوش، تيبقاو ديما، غير تكون خياطة متقونه وتكون la base اللي هي الفراش، الماطله تكون ماطله زوينة، سوا د ال ressort سوا ماشي د ال ressort، غير تكون la qualité ديالها زوينة. كيبقى د ال ressort ولا ماشي د ال ressort كيبقى الانسان وفين يرتاح. الفرق اللي كيكون هو د ال ressort كيكون شوية ثقيل وديال l'éponge كيكون خفيف، وكتلعب بطبيعة الحال la qualité. الا كانت la qualité في ال ressort راه مزيان، ولا كانت la qualité في اللي ماشي ressort حتى هو مزيان، غير الاهم تكون la qualité، تكون الجودة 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 هي اللي خصها تكون. وكيبقى بطبيعة الحال واحد كيبغي ال ressort كيكون شي شوية كيتبومبا، وكاين اللي كيبغي شي حويجه اللي شي شوية رطيطبه عاوتاني بحال l'éponge، على حسب الانسان وشنو بغى. هادو شكيلات رويميين ديال البيوتا، ديال les séjours بساطين، ديال شي حاجة اللي وفي نفس الوقت شي حويجه اللي ما مجلخاش بزاف، شي حويجه اللي زوينة اللي unique. خلاص بالنسبة للاثمنه ديال هذا الشيء، واخا تشوفوه راه ما يخلعكمش، يعني اثمنه اللي بسيطة بزاف. يعني حاولت نشارك معكم بزاف ديال التويبات اللي هما من كل فن طرب، يعني التواب ديال 50 درهم شاركتهم معكم، ديال 200، ديال 100، ديال 300، يعني نوعد لكم، يعني كاين شي حاجة اللي تكون شوية غاليه، شي حاجة رخيصه، شي حاجة اللي بين وبين. حاولت نشارك معكم كاع التويبات ان شاء الله. بطبيعة الحال الا عجبته الانسان شي حاجة راه يقدر يسكرينيها، ولا يقدر يقول لي التويب هذا ولا هذا ولا هذا العبير بشحال يتقام عليا ولا ديك الساعات كنحاول نتجاوب معاه sur place. بالنسبة ديما الناس كيسولوني على النمرة التليفون، على العنوان، على هذا، راه ديما كيكونوا من تحت la vidéo، جميع الفيديوهات اللي دايرين من تحت منهم راه كاين العنوان في صندوق الوصف، كاين العنوان، كاين التليفون، كاين جميع المعلومات ديك الساعات راهما كاينين تما. ونتمنى ما نكونش طولت عليكم la vidéo، ونتمنى تكون عجبتكم la vidéo ديال اليوم، ولو غير موديل واحد. كاين اللي يعجبو موديل، كاين اللي ما يعجبو حتى موديل، كاين اللي يعجبو جوج موديلات، كاين اللي يعجبو ثلاثة، كاين اللي يعجبو اربعة. ضروري الانسان غادي يكون شي حويجه تكون عجباتو وثارت الانتباه ديالو. بالنسبة ان شاء الله الحلقة الجاية غادي تكون خصيصا للعود، والحلقة اللي موراها غادي نحاول نشارك معكم des modèles ديال الصالون اللي هما اخر ما كاين في الصالونات. جمعه مباركة عليكم، تهلاو ليا في راسكم.